المسمن اللي ناضت عليه الحيحه في story. بالنسبة ليا هاد الوصفة هذه احسن وصفه قدرت نوصل لها في المسمن، لان مغلبه فيها الفينو، كيجي مقرمل، ما كيجيش داك المسمن مسربط، فهمتي، مجلد، كيجي واعر. كنصحكم تجربوه. فيه 4 الكيسان د الفينو وكاس ديال العنبه ديال الدقيق، معلقه كبيرة السكر، معلقه صغيرة ديال الملحه، قرصة ديال الخميره، شفتوا قداش، صافي، واحد 2 معالق كبار ديال الحليب بودره الا كاينين. كنعجن عجينه كتكون رطيطبه، صافي، كنغطيها ببلاستيك وشوية ديال الزيت ونخليها حتى كترخى. كنديرها كويرات صغار. المهم هاد الوصفة كتخرج 6 المسمنات كبار مضوبلين اولا 7 متوسطين. انا هاد المرة درت 7. صافي، كناخذ الفينو، كندير فيه معلقه كبيرة د النشا، واحد شوية ديال الخميره ديال الحلوى والزبده، كنخليها بوحدها pommade والزيت بوحدو. كنطلق بالزيت، كندهن بالزبده، كنرش داك الفينو وسميتو الخماره ديال الحلوى والنشا. صافي، كنطلق مزيان، راه كلشي باين في الفيديو. المسمن راه هو يتطلق، الا ما تطلقش راه ما كيجيش زوين. صافي، نطلق الاولى ونطويها ونطلق الثانية ثاني وندهن الزبدة ونرش الفينو وندير وحده في قلب وحده، ودائما كنطلق مزيان. صافي، كنستفهم وكنغطيهم بواحد البلاستيك غذائي، نخليهم يرتاحوا واحد شوية الوقت اللي يطلقوا. وصافي، كنبدا نطيب بالطريقة العادية ديال المسمن، يعني ما تعطيوهش فرصه، كتبقاو تقلبوه وتقلبوه وتشقلبوه حتى كله كيتحل. هاد الوصفة هذه كنصحكم تجربوها، راه ما يمكنش شحال كتجي واعره، وبالصحه والراحه.